ويلي صاحبي، بارك عليك وبارك عليك، فيق من القلبه ديالك. نم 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 نم، جات من نمام، ونم نم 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 حتى تكتب عند الملائكة نمام. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قتات، والقتات هو النمام الذي يأكل لحم أخيه، كما يقول الله سبحانه وتعالى: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميت فكرهتموه. يا را باز لك يا صاحبي، باز لك. وتتحضي الناس حتى في العورات ديالهم، وتحضي الرجال حتى في الحجر ديالو، وتهضر في الأعراض ديالو، وما عندك حتى دليل صاحبي. أين هو الدليل؟ وانت عاطي تهضر صاحبي، وتتفرق ما بين الاصدقاء، ما بين الازواج، ما بين او واش انت ما تفكرش في راسك؟ يعني الا كنتي تتهضر نمام وتتهضر في الناس، هذا دليل على انك انت ما فيك مرض عقلي، يعني او عندك مشاكل انت تتخبيهم ورا ظهرك باش تبين المشاكل ديال العيوب ديال الناس الاخرين. فيك عيب صاحبي، فيك عيب. هذا العيب خاصك تصلحو انت، خاصك نمام، خاصك تصلح راسك، ماشي انت عمر الشواري بالهضره. واش غتقول امام الله؟ لا يدخل الجنة قتات، هو النمام صاحبي. ايوا كيفاش واحد تالين غتصلحي راسك؟ 30 سنة، 40، 50، 60، 70 سنة، واو، وفيق من القلب صاحبي. او انت فمك عريض، راه فمك بحال فم ديال عباد الله، بحال ما هو مزقي مزقي. انت زيد زيد شرقي بالهضره، تا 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 تا، والو، ها الخوا الخاوي. او عجيب، والله الا عجيب. فيهم مرض فزادهم الله مرضا. فيك مرض صاحبي، والله غادي يزيدك مرض على مرض. هذا ما يمكن قوله.